الآن أمام صورة بشار الأسد يمثلني. بشار الأسد يمثلنا، بشار الأسد اللي شعر هو ونظامه كله بالنقمة على المجلس الوطني. طيب طالما تمثل شعبك ليش خونت المجلس الوطني؟ ولا تعودتوا على سياسة القطب الواحد؟ بشار الأسد لا يمثلنا. نحن كاتحاد شباب سوريا شو توجيك؟ نحن كاتحاد شباب سوريا شو توجيه رسالة للعالم؟ والله شباب سوريا من أجل الحرية، وكل الشباب، شباب الحراك الأرضي، صامدين وحنضل لآخر الطريق حتى حتى تتحقق الحرية وحتى الشعب هذا المضلل إعلاميا يصحى إن شاء الله.